أما في لبنان، حيث وصلت العاصمة بيروت طائرة عسكرية عراقية تنقل عشرات الأطنان من المساعدات إلى الشعب اللبناني. وكان مصدر مطلع أكد أن العراق يعتزم إرسال 3 طائرات عسكرية إلى لبنان المنكوبة تحمل مساعدات إنسانية، مبينا أن أولى هذه الطائرات وصلت صباح السبت على أن تصل الطائرتان المتبقيتان تباعا في غضون 24 ساعة.